سبحان الله، شوف هالغزالة مولودة هسه جديد، سبحانك يا رب. أمها هنا هذيك أمها قاعدة تباوع علينا تنتظرنا، سبحان الله، حتى نروح وترجع لها. سبحانك يا رب، عايشة بين البيوت. سبحانك يا رب. يلا خلينا نروح خطي. سبحان الله، هذه ام الغزالة اللي شفتوها قبل شوية تاكل مطمئنة وترعى هنا بين البيوت وبالبيت، سبحان الله، لانهم امنة، سبحان الله. مو عندنا نشوف له صوت عصفور قال لك والله عجبني وصاده وكتله، يعني والله ظلم يا عالم والله. بعدين نقول يا رب ليش ما ترحمنا، سبحان الله. استوى جايبتها خطيه وعقوه تمشي.